سلام لك عيني سيد سلام، الحقني يا اخي، يما ظهري راح من السايبه ومن القعدة يا اخي يا يابا. ها منو؟ حيدر خطيه؟ اخي يا يابا سيد سلام، انا جيت على صيتك وقالوا راح ترجعني zero، وجاي على الله وعليك سيد سلام. ظهر سيد ايدي اشوفه بالقوة، جاي ارفع ايدي، تعبانة سيد من ورا الوقف. على الله وعليك سيد، سيد سيد من هذا علي وياك سيد. ايه سيدي. هسه. اه. ثواني ثواني ثواني. سيد تركب السبع. تمام، ما تنطبق هسه، نعم هسه رفق. يا يا الله. يا الله، اخ يا سيد، اللي يجيني باليسرى ما اشوفه سيد. بس رقيب. اخ يا ابو سيد، سيد مرة واحد صعد عبريه، ابو عبريه صعد وياي ما ركب ولا حق تركب وراه. الله يساعدك الله. والله الفلوس الكروه خذها وشرد ما دفع. علي وياك.